هذا رقم غريب اتصل على ابن علي وخله اجاوبه. الو. اوه عليوي. لا يا خالة، انا ام عليوي، عليوي ناسي تليفونه. يا خالة انا نويرة اسأل على ابنك علاوي. هاي نويرة تسأل على ابن عليوي. قل شو لا حبيبتي، خلي اقول يا خالة نويرة عليوي بالمعارض راح يغير السيارة مالته، اخر موديل يجيب 24. اي يا خالة ام عليوي، عليوي هم عنده بيوت. هاي حبيبتي نريد نخطبها. اي يا خالة نويرة عليوي راح عنده بيوت بالمنصور وجاي لهم بالايجارات. يا خالة هم عنده بيت بالمنصور وعنده بيوت الايجار مالتين. اي يا خالة عنده بيت بالمنصور وعنده بيوت جاي لهم بالايجار. شو وقت نجي نخطبك نويرة لابني عليوي؟ يا خالة يا خطوبة، هاي الباحثة الاجتماعية مالت الرعاية اجيت اكشف ابنك عنده فلوس. لا انت شايف ابنك يستحق الرعاية ولا لا؟ بس هسه ما طلع عنده بيوت بالمنصور يروح لام ايجارها. عزل عزان راحت الرعاية مال وليد عليوي، كان عبالي خطيبته. شو خلص؟